أول شغلة تضييع المجازر اللي صارت في الغوطة وإدلب، يعني إنه أساسا عم يقاتل عدو. وفينا نقول مثلا في اختلاف على تقسيم الكعكة، إيران بدها حصتها. وفينا مثلا نقول هلا بزمانه صارت بال 2006 معركة وهمية مع حزب الله وإسرائيل، هي حفاظا على حزب الله، وهلا ممكن تكون نفس السالفة. هلا بالنسبة للي صار اليوم بإسقاط الطائرة الإسرائيلية، طبعا برأيي الشخصي هن كذا سبب. السبب الأول اللي هو تشتيت الإعلام حول مجازر الغوطة واللي صارت بإدلب مؤخرا. التصعيد العسكري بين إسرائيل والنظام هو لتغطية الجرائم اللي حدثت في الغوطة الشرقية وإدلب بعد فتح الملف الكيماوي في مجلس الأمن. مسلسل أو تمثيلية أو مسرحية مثل عادة النظام يعمل هيك شغلات في عدة أسباب. أول سبب بده يرجع الشعب يلتف حوالي النظام، وهذا الشيء بعيد كتير، إنه خوف على البلد لأنه النظام هو اللي دمر البلد. وثاني سبب احتمال تكون إسرائيل بدها شقفة من أراضينا مثل ما باقي الدول توزعت الأراضي وبدها حصتها من الكعكة ما بيقولوا. وفي سبب ثالث إنه أمريكا عم تضغط علينا كمان، بدها شقفة من الجنوب أكثر من اللي أخذتها. يعني في عدة أسباب هيك، بس بالنهاية كله تمثيلية بين النظام وبين باقي الدول.